بسم الله الرحمن الرحيم. اذا في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش يمكن لنا نكريو ان كونيكسيون ما بين الفيزيوال ستوديو وما بين اون باز دو دوني اس كيو ال سيرفر، وكيفاش يمكن لنا نصاوبوا الانترفاس ديالنا في الفيزيوال ستوديو. اذا اول حاجه غنمشيو نكريو لا باز دو دوني في الاس كيو ال سيرفر. Bien sûr, c'est la version 2012. غير باش نربحو شويه الوقت، انا ديجا كرييت اون طابل، اون باز دو دوني اللي سميتها بي دي سالاريي، وفي هاد لا باز دو دوني كرييت واحد لا طابل اللي سميتها تي سالاريي اللي على هاد الشكل هذا، لو مود كرياسيون. كنلقاو فيها لو كود سالاريي انت لو نون كومبلي ديال لو سالاريي، لادريس، لا فيل، لو نيميرو دو تيليفون، لو سيرفيس باش خدام لو سالاريي اي لو سالير ديالو. بيان سور هادو هما لي شون، عندنا لو كود سالاري هو لا كلي بريمير ديال لا طابل. في هاد لا طابل هادي ديجا عمرت واحد 3 ديال لي سالاريي باش نبقاو نخدمو بهم لو تيست ديالنا في لابليكاسيون. اذا هذه هي لا باز دو دوني ولا طابل ديالنا. فوالا، اذا غنمشيو دابا نديماريو الفيزيوال ستوديو. on va créer un nouveau projet. Bien sûr انا بالنسبه اللونجاج اللي غنخدم به هو سي لو لونجاج فيجوال بازيك، ولكن ما كاينش شي فرق ما بين لي لونجاج الاخرين، اذا كيبقى نفس لو برينسيپ. اذا غنختاروا ويندوز، غنختاروا اون ابليكاسيون ويندوز فون، وهنايا غنجيو نديروا لو نون ديال لابليكاسيون ولا لو نون ديال البروجي اللي انا غنسميه جيستيون سالاري. فوالا، جيستيون سالاري. بيان سور ما عنديش اكسون باسكو كنخدم بلو كلافيي كويرتي. فوالا، اي اون كليك سور اوكي. فوالا، اذا حنا ديمارينا الفيجوال ستوديو. نكبر شويه هاد لا فورم هادي. اذا اول حاجه غنمشيو نديرو هي نكريو لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. هنا عندنا جوج ديال لي ميثود، سواء نمشيو عندنايا فين كاين عندنا سورس دو دوني ونكليكي على اجوتي اون نوفيل سورس دو دوني في حاله الا لقيتها هنايا. سينو احسن طريقه هي نمشي للمينو بروجي ونكليكي sur ajouter une nouvelle source de données. Voilà, on va cliquer sur ajouter une nouvelle source de données. هنايا غادي نختاروا base de données. Suivant. Bien sûr, on va utiliser le dataset. Suivant. هنايا غادي نمشيو نختاروا شنو هو لو تيب دو كونيكسيون ولا لا باز دو دوني اللي غنديروا معاها لا كونيكسيون. On clique sur nouvelle connexion. Bien sûr هنايا فين كاين عندنا source de données باسكو ديجا نورمالمون غيعطيكم هاد لا فيناتر هادي. هنا غيعطينا هاد لا فيناتر اللي فيها بليزيور تيب دو باز دو دوني اللي يمكن لينا نديرو معاهم لا كونيكسيون. une base de données Oracle, Access, fichier de base de données SQL Server ou là même un serveur SQL Server. في لو كا ديالنا غادي نختارو مايكروسوفت SQL Server. نكليكي على اوكي. غيعطينا هاد لا فيناتر هادي. هنايا غنديرو لو نون دو سيرفور. لو نون دو سيرفور فين يمكن لينا نلقاوه ملي كنديماريو ال SQL Server، راه هذا هو لو نون دو سيرفور. مثلا انا بالنسبه لي انا سي MCSE 2003، هذا هو لو نون دو سيرفور. سينو شنو كندير؟ تو سامبلومون الا غندير بوان، كندير فقط بوان، وغنمشي لهنايا غنسيليكسيوني لو فيشي دو باز دو دوني. غتلاحظوا فوالا غي امبورتي ليا لي باز، هادو سو سون لي باز دو دوني ديال اس كيو ال. ها هي لا باز دو دوني ديالي اللي هي بي دي سالاري. ونكليكي على تيستي لا كونيكسيون. اوكي، لو تيست دو لا كونيكسيون ا ريوسي. اوكي اوكي. فوالا، اذا هذه هي ليطاب الاولى. جو كليك سور سويفون. هنايا بالنسبه للكونيكسيون سترينغ غادي نخليه كما هو، ما نبدلش فيه. سويفون. هاد ليطاب هادي هي شنو هما لي زيليمون اللي غادي نامبورتي من لا باز دو دوني ديالي. واش غادي نامبورتي لي طابل، لي فيو، لي بروسيدور ستوكي، لي ستوكي او لا لي فونكسيون. هنايا بور لو مومون انا بالنسبه لا باز دو دوني ديالي فقط عندي اون سول طابل اللي هي اللي نقدر نامبورتيها، هي لا طابل سالاري. غنسيليكسيوني طابل. بيان سور غنفيريفي واش لي طابل ديالي كاينين هنايا الاول.
et je clique sur terminer. فوالا غتلاحظوا هنا غيتزاد لكم واحد ليليمون جديد هنايا في ليكسبلوراتور دو سوليسيون اللي هو لو فيشي داتا سيت. لو فيشي داتا سيت ديال اللي هو بيان سور اللي كيدير لنا لا كونيكسيون ما بين لا باز دو دوني والانترفاس ديال فيزوال ستوديو. دابا غنجيو باش نقادو الانترفاس ديال لا فورم. اذا بيان سور اول حاجه غنحاولوا نصاوبوا شويه الديزاين ديال لا فورم. غنكليك على لا فورم ديالي. بيان سور اول حاجه غنمشي لا بروبريتي باك كولور. انا بالنسبه لي نختار كولور ابيض. فوالا بالنسبه لا بروبريتي تكست غنسميه فورمولير سالاري. فوالا فورمولير سالاري. اوكي هنايا غنمشي مثلا لا ستارت بوزيشن غندير ليه سنتر سكرين باش ديماري في الوسط ديال ليكرون. وغنمشي نديزاكتيفي مينيمايز بوطون. هاد المينيمايز بوطون حيدتو صافي. وحتى الماكسيمايز غادي نحيدو باسكو باش لا فورم ديالي تبقى بهاد الشكل هذا. يعني حيدت المينيمايز والماكسيمايز. فوالا اذا بالنسبه للا فورميلر ديالي غيكون عندي جوج ديال لي بارتي. عندي واحد لا بارتي اللي غيكون فيها لي شون وواحد لا بارتي غيكون فيها الداتا جريد. اذا هنايا باش نحط هذوك لي زيليمون كل واحد في البلاصمون ديالو غنمشي انسيري واحد جوج ديال لي جروب بوكس. جروب بوكس الجروب بوكس الاول كوم سا. اوكي هاد الجروب بوكس هذا في التكست ديالو غنسميه ديتاي دو سالاري. اوكي غنجي لهنايا في لا بوليس غندير ليه مثلا نقرا. فوالا اذا هذه هي ندير ليها كوبي. فوالا اذا غتكون عندي هنايا واحد اون دوزيام جروب بوكس. التكست ديالو ما غندير فيه والو كوم سا غيكون هكا الديزاين ديال الفورمولير ديالي. فوالا اذا غنمشي دابا نامبورتي لي زيليمون ديالي. باش يمكن ليا نامبورتي لي زيليمون كنمشي لهنايا في الجنب سورس دو دوني. فوالا هنايا في سورس دو دوني غنلقى لا طابل سالاري. الا كليكيت على لا بتيت فليش عندي الاختيار ما بين داتا جريد اولا ما بين ديتاي. داتا جريد يعني غنحطوه هنايا ولو ديتاي غنحطوه هنا. غير هو يمكن ليا نبيرسوناليزي لي شون ديالي قبل ما نحطهم في الفورمولير ديالي. لو كود سالاري غيكون تكست بوكس. يعني شنو هو النوع ديال الكونترول اللي غيكون عندي في هاد لو شون هذا في الفورمولير ديالي. لو نون كومبلي تا هو تكست بوكس. بار ديفو كيكونوا كاملين عندهم تكست بوكس. لا فيل نيميرو تليفون. هنايا في سيرفيس بغيتو انا غيكون عندي في سو فورم دو كومبو بوكس. يعني لوتيليزاتور غادي يختار اش من سيرفيس. فوالا اذا غنجي دابا لهنايا وغنختار ديتاي وغنجليسي هاد كي سميتو هاد لاطاب ديالي ونحطها عندي هنايا. فوالا بيان سور غادي نقادو شويه الانترفاس. غنجيب لو كود هنايا. اوكي لو نون كومبلي هنايا. لو نون كيكون شويه كبير. اوكي لادريس تا هو نحطو هنايا. اوكي لا فيل. نيميرو التليفون. هنا غيكون عندي لو سيرفيس. هنايا غيكون عندي لو سالير ديال الوقت. اوكي فوالا اذا هذه هي الانترفاس. فوالا هنا غادي نحتاج واحد غادي نحتاج لي بوطون. هنايا غنحتاج البوطون نوفو انغوجيستري و سوبريمي. الوغ هاد البيندينغ سورس غادي نسوبريميه ما غاديش نحتاجو حيت غادي نخدم بلي بوطون. قبل ما نخدم بلي بوطون غنزيد داتا جريد هنايا. غنرجع لهنايا وغنختار داتا جريد
وغادي ناجوتي الداتا جريد في هاد الجروب بوكس. فوالا اذا في هاد الداتا جريد هذا فوالا. وليو باش انا نبقى نكبر فيه باش نجيب لاطاي ديالو نيشان، اول حاجه غنديزاكتيفي لاجو لا سوبريسيون لا موديفيكاسيون حيت غيكون فقط غير لافيشاج. ونجي لهنا البيرسوناليزي داتا جريد. غنجي اول حاجه نبني واحد لا بروبريتي كتسمى دوك. غادي نختار، انا بالنسبه ليا غنختار هكا، يعني الداتا جريد غيجي في داك الفريم في داك الجروب بوكس كامل، ولكن نقدر نتحكم به مثلا في لاطاي ديالو. مثلا غيكون عندنا بهذا الشكل هذا الداتا جريد اللي فيه لا ليست ديال لي كلمات. فوالا عندنا اون دوزيام بروبريتي هنايا اوتو سايز كولوم غنديرو ليه اول سيلز، وهنايا عاوتاني غنديرو اول سيلز بالنسبه لاوتو راوز. وهنايا لا كولور ديال الداتا جريد فين كاين عندنا الباك جراوند كولور، ونختار الكولور بيض. فوالا دابا غنمشي نبيرسوناليزي لي كولون ديال الداتا جريد. غنكليك على لا بتيت فلاش وندير موديفي لي كولون. اول حاجه لو كود سالاري، هنايا فين كاين عندنا الهيدر تكست خاص يكون ليسباس. بغيت هاد لو كود سالاري ما يجيش بار ديفو حيت كيكونوا على اليسار صافي اغوش، انا بغيتو يجيو او سونتر ديال لا سيلول. اذا غنمشي لهنايا فين كاين عندي هاد لا بروبريتي ديال ديفولت سيل ستيل. هنايا في لا بروبريتي الينيومون غندير ليه ميدل سنتر صافي غتلاحظوا باش يجي في الوسط. اوكي لو نون كومبلي فغنزيد فغندير فقط ليسباس. لادريس اوكان شونجمون. فيل نيميرو دو تليفون غادي نحيد غير هاد نيم غندير ان. لو سيرفيس غنخليه كما هو. لو سالير غيكون سو فورما مونيتير، وبغيت يكون عنده جوج ارقام مور الفاصله. اذا غنكليك على سالير وغنمشي عند ديفولت سيل ستيل الينيومون غندير ميدل رايت، يعني غيكون في الوسط ولكن على اليمين. وهنايا في الفورما غيكون نيميريك، غيكون عنده جوج ديال لي ديسيمال من مور الفيرغول. غنكليك على اوكي اوكي اي اوكي بور فاليدي. سي بون فوالا. اذا حنا بيرسوناليزينا لي شون. غنرجع دابا لهنايا بالنسبه لو سيرفيس. لو سيرفيس خاص يكون عندي بليزيور سيرفيس. اذا هنايا يعني كما قلنا ليوتيليزاتور خاص يختار لو سيرفيس. غنكليك على لا بتيت فلاش وغندير موديفي لي زيليمون. مثلا غيكون عندنا لو سيرفيس انفورماتيك، وغيكون عندنا لو سيرفيس كونتابيليتي، يعني ما عنديش الاكسون. شنو غنزيدو سيرفيس فينونسيير، ولا غنزيدو ديريكسيون اداره. اوكي فوالا. اذا كوم سا حنا بيرسوناليزينا. اذا هذا بالنسبه لي شون ديالنا. دابا غنجيو كما قلنا نزيدو لي بوطون. بوطون بيان سور هذا باش ما نعاودش الخدمه في لي زوطر بوطون. غنبيرسوناليزي الاول، قلنا هذا في النيم ديالو غنسميه بي تي ان نوفو. فوالا غنجي لا بروبريتي تكست غندير فيه نوفو. فوالا غنمشي لا بروبريتي فون، هو غندير ليه مثلا نفس هاد تريبيوت ان اس الكرا مع لا طاي 10. اوكي. ولا بغيت نزيد بيرسوناليزي نقدر ندير دي زيكون، نزيد دي بتيت ايماج في هاد لي بوطون هذا. باش يمكن ليا نزيد نتيليشارجي لي بتيت ايماج غنمشي نديماري هاد لو نافيغاتور ونمشيو لهاد الموقع ديال اللي كتسمى ايكونز 8 ايكون 8.com. بيان سور هنايا في لي ريشيرش توجور سيرش ايكون سي اون اونغلي. مثلا اجوتي اون اونغلي سي اد. غنريشيرشي ليكون ديال اد. فوالا باغ اكزومبل هي هادي مثلا. انا غنختار هاد ليكون ديال اد، انا كليكيت عليها ويعطيني داونلود. هنايا
ملي غندير داونلود كنحدد لا طاي ديال ليكون ديالي. انا 64 بالنسبه ل 64 كبيره بزاف، انا غنحتاج فقط لا طاي 32. اذا هنايا اللي كندير شنو، كنمشي عند كاستم وكنجي لهنايا كنحدد لا طاي اللي بغيت، كندير مثلا 32 وكنفاليدي وكندير تيليشارج وغندير كليكي على داونلود فور فري. اوكي، هو تيليشارجات بروميير ايكون. فوالا غنمشي مثلا غنحتاج عاوتاني درنا اد. اوكي، غنمشي دا غنحتاج ليكون سيف. غنحتاج ليكون ديال انغوجيستري اللي هي سيف، مثلا هذه هي داونلود. وغنجي عند كاستم وندير باغ اكزومبل 32. اوكي، وغنحتاج عاوتاني ليكون ديال ديليت. ديليت باغ اكزومبل غنحتاج هذا كاستم 32. اوكي فوالا، اذا هما ثلاثه د ليكون اللي عندي. فوالا غنمشي نرجع للبروجي ديالي. اذا غنمشي للبوطون وغنمشي ليكون ايماج. ليكون ايماج غندير امبورتي. بيان سور في تيليشارجمون غيبانو لنا لي زيماج. هنا غندير هادي ليكون الاولى ديال اد. اوكي، ولكن غتلاحظوا ليكون كتجي لينا في الوسط ديال لو بوطون. هنايا في لي بروبريتي ديال البوطون عندنا واحد لا بروبريتي فيها ايماج الين. بيان سور في المره الاولى غيعطيكم ليغور ايماج الين. غنكليك على هذا البوطون هذا، شفتوه؟ وهنايا التكست ديالي بغيت يجي في القنت، يعني غنمشي لا بروبريتي تكست الين غندير ليه هكا، يعني نوفو هنايا، وليماج غتكون من هادشي. ولا غنكوبي هاد لو بوطون، غنكوبي هاد دوزيام فوا. بيان سور كونترول كنخلي دي على كونترول باش ندير كوبي لي بوطون. غنجي لها عاوتاني لو دوزيام بوطون هذا غنسميه بي تي ان انغوجيستري. وغنمشي ليماج وغنختار بيان سور ليماج سيف. اوكي، وغنمشي لا بروبريتي تكست ونسميه انغوجيستري. فوالا، troisième bouton هنا غنسميه supprimer. اوكي، لايكون غندير delete. فوالا، مننساش النيم ديالو غنسميه بي تي ان، ندير مثلا نسميه ديليت. فوالا، بي تي ان ديليت. تمام. اذا هكا غنكونوا في هاد لابارتي الاولى صايبنا لانترفاس ديال الفيزيو ستوديو. غنشوفوا لو كود ديال هاد لي 3 بوطون نوفو انغوجيستري اي سوبريمي في لا فيديو سويفونت ولا في لابارتي نيميرو 2. السلام عليكم.